ربي، واش داني نجوز من هنايا؟ ها هذا المضرب هذايا يمد لي نهار كحل. طبعك bien sûr نطبعك. عندي 20 سنة ملي بسيط على جال. بسيط ربح، قتلته ربح. صعيبة كي غرك صغرك وندامة ما تجيك غير في كبرك. ربح. شكون انت؟ حسن جارك. حسن واش راك؟ واش راك حسن؟ لاباس؟ لاباس لاباس ربح. بخير الله. 20 سنة ما شفتكش، الحومه تلفت لي. البارح ولا البارح خرجت؟ عندي 3 ايام من اللي خرجت، كل مرة وين راني بايت، مرة راني بايت. طلعت عند الدراري ولا ما طلعت؟ وين طلع الدراري؟ واش من الوجه اللي قابل يا ربي؟ علاه ما طلعش؟ واش ما درت فيهم هذا شحال؟ لا علاش normal ما كاش جرا ما هزهاش هذاك يا ربح خويا، علاش طلع؟ هذا هو البلا في الخلطة وفي الاعتزال. جيت تشرب معايا قهوة؟ لا هذا وين شربت، ربي ينورك الله يسلمك. وين راك رايحين بها دوكا؟ راح وين كتب ربي. وعلى ما تروح تشوفهم؟ ان شاء الله، ولا normalement مسامعين ولا جاو. ودي روح على روحك، شبيك هكذا؟ والله ما قدرت نقابلهم. نجي معاك انا ندير لك courage ونوصلك. يا خويا ربي يحفظك الله يسلمك. هكا ربح الله يسلمك يا اخي، لاباس؟ الله يسلمك. الحمد لله راك بخير. الله يسلمك. ربي يسهل على خير. ولادنا كي يحتاجونا نحملوهم، وكي يضربونا الحيوم نتوحشوهم. شماضي البارح ساعة. هو المسرحية فن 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 فن. السلام عليكم. الهادي وليدي. امي حسن وش راه؟ ça va لاباس؟ الهادي. والله غير نعمة ربي يحفظك. اسمح لي دقيقة، ربح دقيقة تشوف. ça va الهادي. ما الحمد لله. كنت البارح بالشيخ باباك. شكون شيخ؟ وخرج من الحبس باباك. خرج من الحبس؟ ايه. جديدة. اني قلت له اطلع للدار، قال لي مانيش نطلع للدار، قال لي حشمت من الدراري. ربي ياخذ رايي، روح حوس عليه. امي حسن قدرك عالي. وانت راك تعرف l'histoire مليح. على الشيطان يا وليدي، خذ رايي، روح طلع باباك على روحك، شبيك هكذا؟ خذ رايي، والله غير خذ رايي. ما نقدرش نشوفه في الدار امي حسن والله. يا ودي يا باباك شبيك، مهما كان باباك. روح تكل على الله على روحك، حوس عليه، طلعوا. قلت له روح طلع شوف ولادك، قال لي مانيش نطلع للدار، وبات برا شبيك. بات برا؟ يا ولد برا شبيك. خذ رايي، روح تكل على الله، روح جيبوه على روحك. كبر شوية. كبر معلوم كبر، ايه كاين واحد ما يكبرش. لا يكبروا. ايه يا ودي خذ رايي، روح تكل على الله على روحك، تدير اللي عليكم ولاها ربي. ان شاء الله. ايه هكذا وليدي، نتكل عليك ان شاء الله. هاي السلام عليكم. سعيد طلع للدار urgent جاية. المرأة الصالحة هي تحافظ على شرفك، وكي يغلطوا ولادك في حقك توقف في جنبك. يا ودي دوك كنت في الحومه طالع للدار، حكمني هذاك عمي حسن جارنا. واش بيه عمي حسن؟ ودي قال لي جاب لي هاد الحكاية ماني فاهم والو، قال لي باباك خرج من الحبس وانتم ولادو ما بالكمش به وحوسوا عليه وكذا ومنا. تيجا جازت 20 سنة وخرج من الحبس. انا بايش كاع تجوز، انا ما يهمنيش، انا ما رباني ما وقف معايا ما كبرني ما قراني، انا ما يهمنيش. انا نقول لك عفسه راك تسمع فيها، تحوس عليه انت وايوب نساوني هاك تحوس عليها. انا نقول نحوس عليها انا وعمك حسن هذا 20 سنة كاع ما باس، اليوم جاي بان يحوس يقول لك حوس على باباك وما لا باليش. غادو صاحبو تاع القرعة يدورو كيف كيف. لا بيا جا قال لك هكذا 20 سنة عمره ما جاب لنا خفيفة ولا كاش عفسه. يما مسكينه حياتها كاع يضرب في النشاف باش توكلنا باش تشربنا، دوك يجي يقول لي باباك وبابا انا ماشي سامع كاع به شريكي. ويما اروحي تسمعي، ارواحي تسمعي شكون جا. بركاو حسكم راهو طالع حتى للزنقه، واش بيكم؟ انا اللي راكم تهضروا عليه باباكم، ما تحشموش. بابا انا اللي عايشك في الميزيريه فسد لك كاع صغرك، ما فهمتكش يما شاكي تهضري كاع والله. معليش قالك اللحم كيفوه يرفدوهم ماليه. هذيك الزبالة تعيفو يا يما تقولي يرفدوهم ماليه، واش بيك يما نسيتي ال passé؟ واش صاري لك ربي يهديك؟ هذاك بنادم كي تهضر عليه هكا، واش صاري لك ربي يهديك؟ هذاك بنادم كي تهضر عليه واش بيك يما نسيتي ال passé؟ يا ربي 3 تاع الصباح يا ربي، كالعادة كالعادة. يا كاين والو في هاد الدار، الشر يا لطيف الشر. ما كاين والو، فريجيدير فارغة على العام. يا مرا يا مرا يا مرا، حسك الناس كاع راهم يسمعوا فيك، درت لي التبهديل في الحومه. هذا ماشي تبهديل، مانيش ندير في التبهديل، انا نحوس على ناكل الماكلة. هذا واش تعرف انت، تجيني على 3 تاع الصباح وتحوس تاكل. فريجيدير على راهي فارغة. سلامت دراهمك parce que انت ما راكش تشري، ما راك تقضي ما والو، خليتني تبهديله قدام الناس، الكريدي الناس بهدلتني. يا كنتي تهضري بخاوتك ويجيبوا خاوتي وتهضري، وين راهم خاوتك ما عمرولكش الفريجيدير؟ علاش انا راني متزوجة بخاوتي ولا بيك؟ ça va pas، هبلت في راسك واقيل. وتشرب وقتاش تحبسو؟ عييت معاك، كل ما ندخل هكذا هارب من la pression تاع الزنقة نجي نصيبك هكا الشر. انتي ولادك كاع كيف كيف، هبلتوني، ما لقيت روحي برا، ما لقيت روحي في الدار. معليش كبرتكم ولحقتكم لهذا الشيء حتى وليتوا تحقدوا على باباكم. يجي نهار انت انا دير الدار دير التاويل. انا ما عاونتكش، لو كان عطا ربي دراهم اللي راك تروح تصرفهم في هذا الزبل هذا، راك تصرفهم على ولادك باتوا بلا عشا، ولو كان ماشي هما ما رانيش مريحه لهنا معاك. سمعت ولا ما سمعتش؟ كون كيما رجال au moins دير حاجة ما على باليش انا، اصرف دخل قفة فرح ولادك. هذيك كون كيما رجال ما تزيديش تعاوديها، وانت عندك رجال جيبيهم هنا نشوفوا الرجال تاعك واش يديروا. خمم على عقوبتك وليدي، ما تخممش الوقت تاع درك. jamais نرمي ولادي انا في عقوبتي يما، avec tous mes respects ليك، mais انا ولادي jamais نسمح فيهم، انا خاوتي ما نسمحش فيهم، نسمح في ولادي. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، واش ندير مع الدراري هادو؟ أطفال مستحيل ينسى الظلم اللي عاشوا، وبعد سنين مستحيل تحب تبدله. مالا لاباس، راكم ملاح؟ لا الحمد لله، وانت كي مليحة؟ لاباس الحمد لله. كيفاش خليت يما؟ ça va راهي مليحة؟ ça va الحمد لله. والله رجعت تاعي قلت والله غير نجوز لعندك. الحمد لله رانا غير بالعقل، والدراري ملاح. واش وليدي؟ الحمد لله. راك مليح؟ كيفاش؟ ça va شوية؟ لاباس، هذه غيبه ماكش تجي كاع. والله دوك كنت جايز تاعي قلت والله غير نجوز لك. ça va شوية الله يعيشك. والله غير لاباس راك. والدراري الاخرين وراهم؟ عم يلعبوا بالون، تلقاهم كالعادة من المسيت direct الهربه للزنقه. كاش فطور كان مانيش والو. الفطور parce que كانوا عندي شوية الحوايج غسلت. لا لا الفطور باش يروح يقرا وقت المسيد دوكا. لا لا وليدي حتى كي يجي دوك نشوف. روحي شوفي واش كاين، روحي شوفي واش كاين. واش طواشي باشا. خالو خالو البارح ما تشينا وجا بابا ضرب ماما حتى وين جاو الجيران سلكوها. اوه كاين منها. فضيلة فضيلة فضيلة، ارواحي ارواحي. القلب يقول حاجة والعقل يفكر في حاجة، وما تبقى إلا التربية هي اللي تبدل الحالة. والله ماني فاهم، صباح انتم تضربوا على حاجة كيما هذه، هذاك يجي ولا يروح شي كيف كيف، ما يزيد ما ينقص. انا روح نهضر معاه. هذاك ما كاش ماذا بك، خاطر هذاك كي كنت صغير انت ما تشفاش، ما داك قريت كي دراري صغار، ما لعبت، ما كان عندك باباك، ما عندك حنانة البابا هكا. مالا كي تشفى نتايا فتحن عليه انت ما تحناش عليه انا، فهمت؟ فتحن عليه انت ما تحناش عليه انا. نتعلم نمدوا الحنان لولادنا وهما صغار، يدور زمان ويحنوا علينا واحنا كبار. يا دوكا شحال غاد باش يجي محمد هذا عزيز سوايع باش يجي، ما طولنا لهنايا. او جا من هيك شال لي والله ركان. واش دوكا انت ما حبيتش تحشم؟ خويا محمد ما حبيتش تحشم تضرب في المراة. علاه خويا محمد؟ ما حبيتش تحشم كل يوم بلا ماكله تضرب فيها المراة، علاه؟ والله غير ما عندهاش رجال. ما حد ما قال ما عندهاش رجال، وهادي كاع حضرات كل يوم تضرب في المراة. والله غير اسمح لي خويا محمد، والله غير انا نقادرك خويا محمد، واسمح لي بزاف خويا محمد، والله ما كنت في عقلي. والله حسابك معايا ومن بعد.